اليوم الأول في فراقنا كنت أنتظرك، وكنت أعد بجوار هاتفي قناع التجاهل لأرتديه دقائق، بعدها بلهفة أنزعه فأرسل لك رسالة وأتذكر جملتك: إن إشعارات الجميع تدق بهاتفي، وإشعاراتك تدق بقلبي، فأبتسم وأنسى وأنسيك ما كان بيننا من سوء تفاهم، لكنك لم تتصل، وكبريائي بعدما راسلتك وتجاهلتني منعني الاتصال بك. الأسبوع الأول على فراقنا موجات الغضب من غيابك المفاجئ الذي يجعلني كتائها بدأت تهتأ، وأقول إنك اعتدت غيابي، لكني لا أعرف الزيف، فقد كنت أتابعك، ومن شوقي كنت أثبت لك وجودي. حينما أرى ضحكاتك التي تنثرها هنا وهناك لتثبت لي أن غيابي جلب لك السعادة، أدعو الله أن يبقيها بقلبك ويصبر قلبي الذي سحقته، ورغم سواد الليل بغيابك وانهمار دموعي وذبول عيني وشحوب وجهي، إلا أني كنت أنتظرك. العام الأول من فراقنا اللعين استمرت الحياة رغم غيابك، بل وأصبحت أكثر إريحية، ولكن جزءا من داخلي مفقود. قد حققت حلمي وكنت أنتظرك لأهديك نجاحي هذا، فأنت سبب نجاحي. مرت الأيام على فراقنا لا أستطيع تخيلها بدونك، فقط أنتظرك لأني بالفعل أحببتك رغم مساوئك وعيوبك وجنونك. أحبك وصبري لم يطفئ لهفة لقائك. سأنتظرك.